امنا في اوطاننا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتبع رضاك يا ارحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا عسيرا الا يسرته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا ولنا فيها صلاه الا انتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.